غتبدل. صافي فهمت، شكرا بزاف. كاين مشكل. صافي فهمت، بيني بالك. صافي المهم انا فهمت، الاخرين فهموا ولا انا بوحدي اللي ما كنتش فاهمه؟ صافي المهم. شكرا حيت فهمت. نكملوا. مشكل. المهم كيف ما قلتي هذيك السيغما غتبدل، يعني الانرجي غتبدل، يعني خصنا نعاودو نحسبوها. صافي ها هي هنايا، يعني بدلنا هادي غتولي غير 2، غتبقى 2/35 غتعطينا واحد لا فالور جديدة. دونك زاد حتى هو غادي يتبدل، زاد إيطوال لا شارج إفيكتيف غتبدل، خصنا نعاودو نحسبوها. والانرجي حتى هي غنعاودو نحسبوها حيت زاد تبدلات، دونك حتى غتبدل. بلاتي ما فهمتش مزيان. دابا ها انت، المهم شرحي لي ياك. أنا دابا واش ما فهمتيش ديك 4S 4P ديال GE+. دابا حنايا شوف، دابا حنا كنا في الGE كانت عندي 4 إلكترون في الجروب الآخرين، يعني في 4S 4P. دونك شاك إلكترون ديال هاد الجروب هذا أثر ب3 لي زيليكترون. 3 لي زيليكترون كاملين كيأثروا عليه. بزاف خطينا واحد الخطأ، وهي أننا ملي كنا رجعنا GE+, اعتبرنا أنه بقى لو ميم إيفي ديكرون، هو لا ما بقاش الإيفي ديكرون نفسه. يعني ملي زولنا حنا واحد الإلكترون رجعوا في التوتال في الجروب كامل ديال 4S 4P رجعوا 3 لي زيليكترون، بمعنى كل واحد فيهم كيأثروا عليه غير 2، ما بقاوش 3، غير 2 لي زيليكترون كيأثروا على واحد الإلكترون. يعني واحد الإيفي ديكرون تبدل. فهمتيني حسن دابا؟ دابا فهمت. إذا ملي لي فون ديك سيغما ديك 0.35 ما غنبقاوش نضربوها في 3، غنضربوها غير في 2 هاد المرة، حيت دازت تنقص لينا واحد الالكترون مشى. كيتبقاو عندنا غير 2 لي زيليكترون. ايوا يعني سيغما غتبدل، زد نجمة غتبدل، والانرجي غتبدل. شكرا. كاين حتى مشكل. المهم فهمتيني؟ فهمت. دونك غنعاودو بحال غنعاودو الحساب من الاول ديال سيغما وزد و l'énergie de première ionisation de géranium. اش غنعاودو نحسبوها ولا شنو؟ l'énergie d'ionisation de la première ionisation. دابا بحال اصلا صافي الله يستر. دابا حنا اصلا دابا علاش درنا هادشي كامل باش نحسبوا هادي كامله. حنا يلا دابا صافي لقينا او ديال 4 اس 4 بي باش نقدروا نحسبوا هادي كامل اللي هادي. صافي دابا حسيت براسي فهمت. il existe souvent une différence entre la valeur de l'énergie d'ionisation expérimentale et la valeur calculée. Ce mauvais accord entre les deux valeurs peut être expliqué par le passage d'un état de stabilité vers un autre état plus ou moins stable. Le géranium perd très facilement un électron dans sa couche de valence. Son énergie d'ionisation est particulièrement faible. Dans ce cas, la valeur expérimentale soit nettement plus faible. 87 électronvolts que la valeur calculée, pas compte de l'effet de stabilité. Cependant, les atomes ayant une couche de valence plus stable sont difficiles à ioniser et leur énergie d'ionisation expérimentale est élevée. Cet écart est surtout observé pour la première énergie d'ionisation lorsque les valeurs des énergies d'ionisation augmentent régulièrement. L'erreur devient de plus en plus négligeable. شي فيه هضرة بزاف وفيه تخربيق بزاف. حشومة عليكم حتى كنقول راني فهمت. كندير شي حاجة كنلقى راسي ما فاهمة حتى شي حاجة.
دابا شنو كيقارنوا هنا؟ كيقارنوا l'énergie la différence entre l'énergie d'ionisation expérimentale ou la valeur calculée. واش هذيك expérimentale كيعطيوها لينا هما؟ لا البروف علاش باش بديت نخدمو هاد الدفعة سيتنا البروف واحد لي كيسيون قلنا ليها اورينتاسيون 2019 فبالعكس باش كنمشيو نقلبو في جوجل كنكتبو شحال ليميت برومييرونيزاسيون ديال هاد ليليمون كنلقاو واحد تساوي 7 لقينا واحد ليكار بزاف زعما ماشي ديال واحد ولا جوج فصيفطنا البروف على هاد السبب زادت هاديك لا غومارك تما باش زيد فهمينا بلي راه كيكون واحد ليكار صافي فهمت. وشنو دابا انا صراحه السبب ديال هذاك ليكار؟ حيت كنا سولت الناس ديك الوقيته سيتنا ليها بزاف ديال لي كيسيون هذاك الشيء اللي درت هاد لا غومارك. قالك ce mauvais accord entre les deux valeurs peut être expliqué par le passage d'un état de stabilité vers un autre état plus ou moins stable. يعني في l'expérience فين تتكون لا stabilité وفي الكالكول كتكون moins stable ولا شنو؟ كيكون اختلاف ما بين expérimental وبين théorique حيت راه هذه كامله هذه غير approximation de Slater فهمتي هذه غير شي حاجه يعني غير تقريبيه وصافي يعني ما غتوصلنيش فين لا فالور الحقيقيه هي expérimental فهمتيني حيت جعلتني دابا بزاف جبروا 19.56 الكترون ياك عقله ديك النهار كنا في الجروب كلشي كيقول 19.56 ما خرجتش بحال لا فالور اللي كنجبروها في الانترنت علاش ولكن حيتاش قال الاكسبيريمونطال ماشي فحال التيوريك كاين ضروري اخطاء ماشي اخطاء يعني اصلا داكشي غير تقريبي دابا كاين واحد لي صابون اللي يحسبوا لينيرجي ديونيزاسيون زعما اكسبيريمونطالمون داروا دي زيكسبيريونس حسبوها وحطوها في الطابلو بيريوديك يعني باش كتجي كتلقايها موجوده هنايا بروف بهادشي اللي قرينا لحد ديجاسيون غير داكشي اللي قرينا هنايا ماشي كيصاوبون ولا يعني خرجت لينا 19.56 اللي هي مخالفه لداكشي اللي كنا كيلقاو لي صابون في اكسبيريمونطالمون داكشي اللي قالت لينا كاين هاد ليكا المهم شرحت لينا هاديك ليكا فهمت. سي بون ندوزو هادشي